مرحبا بك خويا في l'émission تاعنا تاع اليوم. الله يسلمك، الله يسلمك. احكي لنا على البداية تاعك، كيفاش بديت في هذه الدنيا؟ تمرمت بزاف، تحوست واحد 7 خطرات من المسيد، ومن بعد خرجت من المسيد قررت نفتح ال projet تاعي وحدي. فتحت ال projet تاعي، المرة الاولى ما نجحش، المرة ال deuxième كيف كيف ما نجحش، المرة ال troisième كيف كيف ما نجحش. استسلمت؟ انا ما استسلمتش، كملت وواصلت وزدت فتحت projet quatrième، والو، cinquième والو. بت برا، كنت عم اركض الساعة 4 الصبح، ايوا كنت عم اركض الساعة 4 الصبح. ومن بعد دخلت في ال e-commerce ونجح ال projet تاعي، ودوك الحمد لله راك تشوف فيا. صح، نسقسيك، شحال عندك من طوموبيل ولا شحال كسبت من طوموبيل في حياتك؟ شحال عندي من طوموبيل؟ تالمو عندي بزاف تخلطولي. بزاف بزاف بزاف، واحد 10 ولا 10، مانيش حاسبهم، تالمو عندي بزاف في الكراج مانيش حاسبهم. صح، وشنو هي النصيحة اللي تقدر تقدمها للشباب باش يولوا كيما انت ولا خير منك؟ على بها ديما ننصح الشباب انه يبدا ال e-commerce. e-commerce يا صاحبي، لازم تبدا ال e-commerce يا صاحبي، ابدا ال e-commerce، ال e-commerce بداها صاحبي، لازم تبدا ال e-commerce هكا. دقيقة بك وصوني لي تليفون، واحد صاحبي جا من لندن او يحوس عليا، عندي واحد l'affaire خفيفة معاه. هلو. اسمع، وين راك؟ انا يماك يا راس الشحم، ادخل يا للدار. Yeah, yes, I understand, yes. روح. Okay. okay، نستنى فيك. It's okay, it's okay, no روح. problem. I'm here, bro. Send me a message like location, I'm gonna come. It doesn't matter where you want, I'm gonna come, no problem, no problem. والكفار Yeah. وصيام العام. Yes. ما تدخلش للدار غير راك محاوز. Yeah. ازرب، اجري، روح. I understand, I روح. understand. نستنى فيك، روح. Thanks. روح تشري خبز. Okay, no روح. problem. ازرب، باباك يستنى فيك، روح. No problem, no problem, you are my friend, no يا problem. راجل، اجري عليا، اجري Okay. عليا، وليدك حب يطلع Yeah. لي la tension يا راجل. Thank you, thank you, goodbye, goodbye. بالي في وجهي. صاحبي تاع لندن برك عيط لي، يسحقني في واحد l'affaire تاع دراهم قدام الناس، نسلف له، قال لي سلف لي مليار، normal ماشي خسارة فيه. ما قلت لك هذا صاحبي تاع مارسي مسكين خصو شوية دراهم تاني، قال لي سلف لي. دقيقة انا répondi له ونكمل لك. Oui, bonjour. الو، واش يا راس Comment الشحم؟ allez-vous؟ كبرت Très bien. تكوبي لي في وجهي. Très bien, très bien. ها ربيتك وكبرتك وكلتك أميليا. وقريتك، على الاخر تكوبي لي في وجهي. C'est pas possible. روح روح نتفاهم معك. Un milliard, c'est trop روح cher. للدار نتفاهم معك. معليش معليش، OK, parfait, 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 parfait. اطلع اطلع للدار، اطلع. OK, OK, bye bye bye, merci, merci, merci mon frère, merci. راك تشوف يعيطوا لي بزاف، تالمو انا businessman، عندي بزاف دراهم يسحقوني، راك تعرف الناس تحب غير دراهم. كيما قلت لك. دقيقة. الو يما، حاجة كي تحكي فيا، دقيقة، جيت. يا خو coupé خويا coupé، يرحم بابك، ما عندكش 5000 نولي بها للدار؟ والله ما عندي دراهم. ها 5000.